بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجهود في ميزان حسناتكم إن شاء الله، وأتمنى لكم التوفيق والنجاح، وأن تكون مادتنا شيقة ممتعة ومفيدة بإذن الله تعالى. تحدثنا في المرات السابقة عن المعاجم حاجة مفردات اللغة للمعاجم، سواء كنا نعرفها أو نعرفها ونستعملها، أو لا نعرفها ولا نستعملها، أو لا نعرفها ولا نستعملها. ووضع المعجميون العرب معاجمهم انعكاسا لاهتمامات الناس، سواء كانت اهتمامات صوتية أو اهتمامات بالقافية أو اهتمامات بالحرف الأول. واخيرا ختمنا لقاءنا في المره الماضيه كانت اهتمامات الناس بالاوزان الصرفيه، فوضع المعجميون معاجمهم وفقا للاساس الصرفي من خلال معجم ديوان الادب للفارابي. بعد ذلك انتقل او تغير اهتمام الناس، صار الناس مهتمين بالمعاني. أنا ككاتب أريد أن أكتب في موضوع معين، أريد كم المفردات التي يمكن أن أستخدمها في هذا الموضوع، أو أريد أن ألقي محاضرة في موضوع معين، المفردات التي يجب أن أستخدمها. أنا في ذهن المعنى. انعكس ذلك على واضع المعاجم، فقاموا في البداية بمحاولات أولية بجمع المفردات بحسب المعنى. جمعوا كلمات خلق الإنسان، كل ما يتصل بخلق الإنسان مفردات جمعوه في كتاب. كلمات عن الخيل، كلمات عن الحشرات، كلمات عن السلاح، كلمات عن النخل، عن الرياح، عن أي موضوع، يجمع كل المفردات المتصلة بهذا الموضوع في هذا الكتاب، بحيث تلجأ إليه إذا كنت ستتحدث في هذا الموضوع لتجد كم المفردات التي ترغب فيها. انعكس ذلك أيضا على واضع المعاجم. يخرج ابن سيدة في معجمه الشهير المخصص، الذي يقسمه إلى مجموعة، إلى معاني سواء عامة أو خاصة. المعنى عنوان يدرك تحت هذا العنوان كل الكلمات الموجودة في اللغة، مشروحة ومرتبة ومشروحة إلى آخره. المخصص لابن سيدة. أريد أن أتكلم في موضوع معين، المخصص لابن سيدة طبعا عندي فيه فهرس كده في آخر الكتاب، بيبقى موضوع كذا صفحة كذا وموضوع كذا صفحة كذا. أنظر في الموضوع الذي أنا أتحدث فيه أو أكتب فيه، وأصل إلى هذا المكان لحتى أستخرج كل المفردات التي أحتاجها في الحديث أو في الكتابة عن هذا الموضوع. ابن سيدة رتب معجمه على حسب المعاني. وتعجبت مرة كنت في معرض الكتاب، فوجدت كتابا مرتبا كلمات الإنجليزية أيضا حسب المعاني. قرأت فيه فعجبتني الفكرة. لما كانت لدي فكرة عن مخصص لابن سيدة ولهذا الاتجاه في العربية، قلت لو كنا في لغتنا العربية وضعنا معجما على هذا النحو، وإذا بهذا المعجم موضوع منذ زمن طويل، مخصص لابن سيدة منذ زمن ابن سيدة. لا تدرون كم فرحت بهذه المحاولة، لأنها محاولة سبقت عصرها، تبعها الغربيون في لغتهم الأوروبية ويقومون بوضع مثل هذه المعاجم. إذن عندنا معاجم الأصوات، الخليل بن أحمد، والتقليب، والكتاب، والكم، وما يتبعه من معاجم. معاجم القافية حسب الحرف الأخير، طبعا بحسب سواء قبل التجريد أو بعد التجريد. طبعا يرتب الكلمة ويجردها، ويبقى الحرف الأول باب والحرف الثاني والثالث فصل. ترتيب بحسب الحرف الأول، يجرد الكلمة من كل حرف زيادة، يبقى الحرف الأول باب والحرف الثاني والثالث فصل.
رتب حسب الترتيب الصوتي، بشوف التقسيم الكمي، وبعدين اصل الى الاسم ولا فاعل، وبعدين تصل الى مجرده او مزيده حتى اصل الى الكلمه في مضامنها بالضبط، حتى اصل الى الكلمه في مضامنها بالضبط. بعد ختمت هذه القائمه من المعاجم معاجم المعاني. طبعا بدات في البدايه بدايه فرديه، كل كتاب خلق الانسان والخيل والحشرات والسلاح والنخله والرياح الى اخره، بدايات فرديه جمعها ابن سيدة في معجمه الشهير المخصص. هذه المعاجم وضعت في فترة زمنية معينة، وضعها علماء أفاضل في فترة زمنية معينة. جاء السابق، جاء لهذا اللاحق، عكف على قراءة هذه المعاجم. الأجيال الحديثة قرأت هذه المعاجم القديمة، وجدت فيها بعض العيوب، قالت لو تجنبت هذه المعاجم هذه العيوب لخرجت بشكل أفضل. من بين هذه العيوب التي ظهرت في المعاجم العربية القديمة، أول هذه العيوب عدم تحديد مستوى الجمع، مستوى التدوين اللغوي، مستوى الجمع اللغوي. هل أجمع من لغة الشعر، أو أجمع من لغة النثر، أو أجمع من اللهجات، أو أجمع من لغة القرآن الكريم، أو أجمع من لغة الحديث النبوي الشريف؟ هنا وضع المعجم كان يستعين بكل هذه المستويات جميعا. الكلمة ربما تكون قد يكون أخذها لأول مرة من الشعر، ليجد لها في القرآن تفسيرا آخر أو معنى آخر، يجد لها في الحديث النبوي الشريف استخداما آخر أو معنى آخر، يجد لها في اللهجات استخداما آخر مخالفا. ووضع المعجم يعز عليه، أو يعني شيء يعني يقلقه إذا أهمل معلومة وصلته أو يعرفها. كل ما هو يريد أن يرصد لك في المعجم كل ما وصله، كل ما يعرفه، سواء كان هذا الذي يعرفه ووصله من لغة القرآن الكريم، أو من لغة الحديث النبوي الشريف، أو من لغة الشعر، أو من لغة النثر، أو من اللهجات العربية، أو الأمثال والحكم، أو اللهجات العربية القديمة. يرصد كل شيء. وبذلك هذا الرصد، هذا الجمع في عدم تحديد مستوى التدوين، مستوى اللي انا ارصد لغته، عدم تحديد مستوى معين ارصد لغته، يكون عندي مستوى واحد، يطلع لي كلمات مختلف في ضبط عينها. فعل يفعل، فعل ولا فعل ولا فعلا. الاقي الفعل في لغة القرآن فعل، في لغة الشعر فعلا، في لغة الحكم والأمثال فعلا، في لغة اللهجات كذا وزن آخر. تلاقي ضبط عين الفعل هنا بتضبط بطريقة، وهنا بتضبط بطريقة، وهنا بتضبط بطريقة. هو يجمع كل هذه الذي وصل إليه ويرصده في المعجم، تخرج لنا عين الفعل. عين الفعل مختلف في ضبطها، هي كانت بالضمة ولا بالفتحة لا ندري، اللي هي وردت بهذا وردت بهذا وردت بهذا. عندي في أفعال معتلة بالواو أو الياء، والواو والياء بتكتب ألف. هل أصل هذه الألف واو أو ياء؟ دعا أصلها ألف، أصلها ياء أو واو؟ طبعا الصرفيون توصلوا إلى هذه الفكرة وقال إنك تأتي بالمضارع، دعا يدعو، دعا يدعو، والمصدر دعوة، دعا يدعو دعوة، يبقى أصل الألف واو. دعا يدعي، طبعا بنى يبني، رمى يرمي، يبقى أصل الألف. بعض القبائل في بعض المستويات تخلي أصل هذه الألف واو، ومستوى آخر يخلي أصلها ياء، يرصدهم الاثنين.
الحرف الكلمة المهموزة الآخر أصل هذه الهمزة واو أو ياء. سماء، ولكن كان فيها آخرها همزة في همزة في آخر الكلمة، أصل هذه الألف واو أو ياء. تجيب الفعل الماضي سماء سماوا يبقى أصلها واو. بناء بنايا يبقى أصلها ياء. في مناطق تجيب الكلمة يبقى عندي في همزة، تجيب الأصل بتاعها تجيبه واو، ومنطقة أخرى تجيبه ياء، أو مستوى آخر يجيبه ياء إلى آخره. فعدم تحديد مستوى التدوين أدى إلى التعدد في ضبط عين المضارع، ضبط عين الفعل، ضبط عين المضارع، أصل الألف واو أو ياء، المهموز الآخر أصلها واو أو ياء، المضاعف ضبط المضارع في المضاعف. ضل، هي ضللت ولا ضللت؟ ضللت ولا ضللت؟ في منطقة تقول ضللت، ومنطقة أخرى تقول ضللت، ويروح حاطط الاثنين له جمع مستوى آخر يعني، ويروح جمع المستويين ورصدهم في المعجم، لأنه يعز عليه أن يترك معلومة وصلته. أبنية الجموع لا تعالى تيجي مثلا إيه في الفعل له مصدر. لو ذهبت إلى أي معجم تجد إن المصادر متعددة. الفعل جايب لك له 5 مصادر، لأن في مصدر مستخدم في لغة القرآن الكريم، مصدر آخر مستخدم في الحديث النبوي الشريف، مصدر آخر مستخدم في لغة الشعر، مصدر آخر مستخدم في اللهجات، مصدر آخر مستخدم في الحكم والأمثال. ده مجموع من هنا ومجموع من هنا، لكن نظرا لأنه لم يحدد مستوى التدوين جمع كل هذه المعلومات التي وصلته ورصدها في المعجم، فتعددت أبنية المصادر. كذلك أبنية الجموع تلاقي الكلمة لها أكثر من جمع أو أكثر من وزن أو أكثر من شكل من أشكال الجمع. في هذا المستوى لها تجمع بطريقة معينة، في مستوى آخر تجمع بطريقة أخرى، في مستوى آخر شكل جمع ثالث مختلف. يجمع كل هذه الأشياء ويرصدها في المعجم. ده تعدد أبنية الجموع. من بين هذه نظرا لعدم تحديد مستوى التدوين، نجيب الكلمة تجدها تعامل في منطقة على أنها مذكرة، وفي منطقة أخرى تعامل على أنها مؤنثة، ويرصدها في المعجم مذكرة ومؤنثة، يرصدها بشكل مذكر وبشكل مؤنث، لأنه جمع هذه وجمع هذه ووصلته هذه ووصلته هذه، ويرصد كل هذا في المعجم. إذا المأخذ الأول على المعاجم العربية عدم تحديد مستوى التدوين، إن أنا أجمع من أي مستوى، يكون مستوى واحد ألتزم به. هذا عدم تحديد هذا المستوى في التدوين يعني جعل التعدد أو الاختلاف في ضبط عين المضارع، في أصل الألف واو أو ياء، في المهموز في الحرف المهموز الآخر، في الحرف المضاعف، ضبط المضارع، ضبط عين الفعل في الحرف المضاعف، وبعدين أبنية الجموع والتذكير والتأنيث. طبعا ده إن شاء الله يعني إيه لما تصل كده إلى أي معجم وتجد إن يأتي الفعل مصادر هذا الفعل تلاقي متعددة. الاسم مفرد له أكثر من شكل من أشكال الجمع. طبعا ممكن يكون هذا يؤدي الى ثراء اللغه، نعم، لا سلك مشكله، يؤدي الى ثراء اللغه واتساع ثروتها اللفظيه الى اخره، لكن يعني نريد ان نصل الى قاعده محدده زي ما كما في الانجليزيه على سبيل المثال، الكلمه مفرده الجمع باضافه بوكس، وفي بعض الجموع الشاذه الاخرى. الماضي المضارع على وزن كذا، حروف العله اذا كان في عندهم حروف، يعني امور محدده. ده في تحديد مستوى التدوين. هناك ما حددوش مستوى هذا التدوين. هتلاقي هذه الاختلافات والتعددات نظرا لعدم تحديد مستوى التدوين. ما بعملش المعجم للغه القران فقط، ولا لغه الحديث فقط، ولا لغه الشعر فقط، ولا لغه اللهجات فقط، ولا لغه الحكم والامثال فقط، ولا لغة الحكم والأمثال يعني.
ظهر هذا التعدد. وجدوا أيضا في المعاجم العربية من المآخذ عدم وجود ترتيب داخلي للمادة. تذهب إلى معجم مثل لسان العرب لابن منظور، لسان العرب، يبدأ لك المادة بالحديث عن الفعل كتب، ونتكلم عنه شوية، وبعدين ينتقل فجأة إلى الكتاب، إلى الاسم مرة تانية، إلى الاسم، وبعدين يرجع يجي مرة تانية لكتب، تكلم عنها مرة تانية، ثم بعد ذلك ينتقل إلى الاسم، ثم يرجع مرة ثالثة إلى كتب ثالثة. طب لماذا لم أرصد كل ما يقال عن كتب في مكان واحد، وأبدأ بالأفعال يليها الأسماء، وعند أبدأ بالمجرد ثم المزيد إلى آخره؟ لا، هو عندنا هتلاقي أمور كثيرة جدا إن في تداخل، عدم وجود ترتيب داخلي في المادة المعجمية. هو يبدأ بالفعل ثم بعده اسم، بعدين يرجع الفعل مرة ثانية ثم يجيب اسم، ثم يبدأ يروح يجيب اسم ثاني، يجيب فعل ثاني، يجيب فعل ثالث إلى آخره، ويرجع للاسم مرة ثالثة، يعني بعدم وجود ترتيب داخلي في المادة المعجمية. عنده أيضا إن المعاجم لغوية، والمعاجم لغوية يعني بتوزن بميز الذهب اللغة المساقة، يعني اللغة على قدر المعنى. إن شاء الله كده في الأبحاث العلمية لما تفكر بقى في الماجستير والدكتوراه إن شاء الله بإذن الله، ربنا يكرمكم جميعا إن شاء الله، إن في البحث العلمي تبقى الكلمة على قد المعنى، لا حاجة لكلمة زائدة ولا لكلمة ناقصة، لا مش عايزين، يعني الكلمة على قد المعنى فقط. هنا في المعاجم نظرا لعدم الالتزام بهذه الفكرة كان نجد المعاجم محشية بالحكايات والمعلومات، يديك معلومات عن الجيولوجيا، يديك معلومات عن الأمراض، يديك معلومات عن الأطعمة، يديك معلومات عن الفصول السنة، يديك معالم تاريخية، قصص وهمية، أي قصص. مال المعجم بالقصص والحكايات والمعلومات، وده طبعا مش من مهمة المعجم. المعلومات هذه موجودة في المقالات العلمية اللي أنا بسوقها للناس حتى أسوق لهم معلومة. عندي هنا المعجم المفروض يكون مخصص لدراسة المادة المعجمية، أقدم الجذر المعجمي وأقدم الكلمة المعجمية، أبين كيف تنطق، كيف تكتب، وأشرح معناها وتطورات هذا المعنى إلى آخره. طبعا ده المفروض في المعجم، وعلى قد كده مش عايزين منك أكتر من كده في المعجم. عدم تحديد، قلنا عدم تحديد مستوى التدوين، عدم وجود ترتيب داخلي في المادة، الحشو بالحكايات والمعلومات. شيء آخر من اللي وجدوه على المعاجم العربية القديمة، تكرار المعلومات. زي ما قلنا، يبقى المعلومة جايبها في أول المادة، ثم تكرر مرة ثانية في منتصف المادة، ثم تكرر مرة ثالثة في آخر المادة، ثم يعني عملية تكرار المعلومات. طب لو احنا فرغنا المعاجم العربية من هذا التكرار لربما تخلصت كثيرا من هذا العبء الكبير الذي يثقلها. أبقوا على ما يسمى بالحوشي والغريب. طبعا احنا عندنا اللي كان مستخدم عند الخليل بن أحمد في معجم العين، المستعمل وغير المستعمل. المستعمل يشرح معناه، وغير المستعمل يكتب جنبه كده غير مستعمل. فسئل يعني لماذا يعني غير مستعمل، لماذا رصدته في المعجم؟ قال لك ده حتى يكون ذخرا لمن سيأتون بعدي، إذا كان عندهم معنى جديد يريدون البحث في اللغة عن معنى لهذه كلمة، عن التعبر عن هذا المعنى، يجدون هذا الجدر الموجود ربما يساعدهم شيئا ما. كرروا المعلومات، لكن هنا بقى أبقوا على الحوش في كلمات يعني كده ماتت، كلمات ماتت وانتهت ولم تعد مستعملة. يعني من يعني كلمات مثلا، يعني في طبعا كلمات من العصر الجاهلي ما عدنا نستعملها الآن، ولا وجود لها بيننا، لا نعرفها ولا نستعملها، ويعني بعيدة عنا بالمرة. طبعا المعاجم العربية القديمة كانت تنقل تتداول بين الناس. يعني أنا عندي نسخة من معجم الصحاح،
أنت تطلب نسخة من معجم الصحاح، أقوم أنا بنسخ هذه النسخة بيدي، نسخة منسوخة باليد. في شخص آخر يريد نسخة أخرى، جاء شخص آخر لينسخ له نسخة أخرى، نسخة ثالثة إلى آخره. لكثرة النساخ اللي هم الذين يكتبون النسخ بأيديهم، نساخ ينسخ النسخة ينسخها، تقع كثير من الأخطاء والتصحيفات. يعني أخطاء في الكلمة، أخطاء في المعلومة، أخطاء في مش عارف إيه، كثرة التصحيفات. فإحنا لقينا عندنا في المعاجم العربية القديمة عدم تحديد مستوى التدوين سبب إشكالا في ضبط عين المضارع، أصل الألف واو أو ياء، المهموز الآخر أصله واو أو ياء، المضاعف وضبط عين المضارع في المضاعف، ضللته، وأبنية الجموع والتذكير والتأنيث. عدم وجود ترتيب داخلي في داخل المادة المعجمية، يعني لا يبدأ بالأفعال ثم يليها الأسماء، يبدأ بالمجرد ثم يليه المزيد إلى آخره. لا، هناك كده إيه، يعني كله مع بعضه كده، أفعال أسماء أسماء أفعال، حاجة زي كده، بدون ترتيب المادة وبدون يعني اهتمام بهذا الموضوع. عدم وجود ترتيب داخلي، الحشو بالحكايات والمعلومات، يعني لأنه طبعا بيحشي المعجم بالحكايات والمعلومات، لأنه بيجعل من المعجم كتاب رفيق في رحلة، لأنك أنت ستصحب المعجم معك في رحلتك، رحلة الشتاء والصيف في الجبل والصحراء. ربما تجلس تحت شجرة ما في عز الحر مثلا كده، يكون معك المعجم تقرأ فيه، فهو عاوز يسليك، يقوم يديك معلومة، حكاية، قصة، يعني تقرأ فيه للغة والاستمتاع والمعلومات أيضا في ذلك الوقت. يبقى يحشيها بالحكايات والمعلومات، يكرر المعلومات لأنه في جهد بشري طبعا، يبقي على الحوشي والغريب كثرة التصحيفات نظرا لعدم طبعا وجود طباعة، وطبعا حاجة الناس إلى معاجم وطلبهم لها، فبقى الناس ينسخون لهم نسخا، وهذه النسخ طبعا تخرج فيها التصحيفات الكثيرة. قرأوا هذه المعاجم وخرجوا بهذه العيوب وحصروها، ثم سألوا أنفسهم هذا السؤال: طب إذا رغبنا في معجم مثالي، معجم يعني يتفادى مثل هذه العيوب، ماذا ينبغي أن يكون عليه هذا المعجم الجديد؟ خرجوا بهذا التصور، إنه أولا الترتيب، إن الترتيب طبعا للمعاجم الحديثة، إن الترتيب يكون ألف بائي، لا يكون صوتي، زي ما عند الخليل بن أحمد، ولا يكون صرفي زي ما هو عند ابن دريد في الجمهرة، ولا هو على حسب المعاني، لا يكون الترتيب حسب الحرف الألف باء، ترتيب الألف باء العادي، ألف ب ت ث ج ح خ د إلى آخره. يكون فيه تركيز واختصار، يعني المادة الكتيرة أوي المنفوخة أوي ديت لا داعي. يعني أنا عند مثلا لسان العرب عندي يعني إيه، عن أظن كان 10 أجزاء باين أو حاجة كده، 10 أجزاء، 10 أجزاء، أيوه 10 أجزاء. نركز في المادة، نشيل الذي لا ضرورة له ونبقي على ما هو ضروري. نرتب المادة ترتيبا داخليا. نبدأ أولا بالأفعال، خلصنا انتهينا من الأفعال، ننتقل إلى الأسماء. طيب في الأفعال نبدأ بالمجرد، فعل، ثم المزيد، فاعل، أفعل، انفعل، افتعل، إلى آخره، لحد ما خلص كل الأوزان اللي هي تجيب المجرد ثم المزيد، يأتي برضه الأسماء يجيب المجرد ثم المزيد إلى آخره. ده ترتيب داخلي، واتكلم عن كل جذر، كل مدخل معجمي أتكلم عنه في مكانه فقط، مش هكرر الكلام، لن أكرر الكلام ولن أترك جذرا دون تعليق عليه ودون تقديم المعلومات فيه. قلنا نرتب ألف بائي، نركز ونختصر في الكلمات ونحذف الذي لا ضرورة له. نرتب المادة ترتيبا داخليا، أفعال ثم أسماء ثم المجرد ثم المزيد. وحتى ده قالوا حتى في ترتيب المعاني لما يكون الجذر المدخل المعجمي الكلمة مثلا لها أكثر من معنى، كيف أرتب هذه المعاني؟ أبدأ بالمعاني الحسية أولا، المعاني الحسية، ثم انتقل إلى المعاني المعنوية،
ثم انتقل الى المعاني المجازيه، ثم انتقل الى المعاني كذا، مرتبه عامل نظام معين صارم كده بحيث ترتب الماده ترتيبا داخليا. طبعا قالوا كمان الحاجه الكبيره ان لا مانع من ان نزود المعجم برسوم تشرح المعنى او تقربه الى القارئ. يعني ان شاء الله يعني لو في عندنا معجم المعجم الوسيط، المعجم الوسيط الذي اخرجه مجمع اللغه العربيه في القاهره. في هذا المعجم هناك كثير من الرسوم للطيور والحيوانات واشكالها بجانب الكتابه التي تقرب هذه الصوره وتقرب لذهن القارئ في المعجم لهذه المعلومه. لا مانع من تزويد المعجم برسوم وصور بحيث تقرب المعنى وتساعد على إيصاله للمتلقي. قدموا هذا التصور وبدأت تظهر محاولات جديدة للإسهام في إخراج معجم عربي قريب لهذا التصور. من هذه المحاولات، المحاولة الأولى لجأوا إلى المعاجم القديمة وأعادوا ترتيب المادة ترتيبا صوتيا حسب الحرف الأول والثاني والثالث، ترتيبا صوتيا حسب الترتيب العادي. ولذلك عندك معجم لسان العرب له طبعتان، الطبعة الأولى الطبعة القديمة اللي هو حسب القافية، والطبعة الثانية اللي هي الطبعة الحديثة اللي هي حسب الحرف الأول. حسب الحرف الأول رتبوا المعاجم، رتبوا القاموس، رتبوا الصحاح، رتبوا مختار الصحاح إلى آخره. وضع معاجم، أولا ترتيب المعاجم القديمة، ثانيا وضع معاجم حديثة. عندنا مجموعة من المعاجم الحديثة التي ظهرت، عندنا أقرب الموارد، وعندنا المنجد، وعندنا البستان إلى آخره من معاجم وضعت حديثا وفقا للتصور الذي تم وضعه من خلال قراءة المعاجم القديمة والتصور المثالي الذي وضعوه. خرج الأقرب الموارد، خرج المنجد، خرج البستاني، خرج الرائد إلى آخره من معاجم. لا ده هناك كمان عندنا المستشرقون ساهموا طبعا، جاءوا بثقافتهم الغربية ودراساتهم اللغوية وحاولوا أن يضعوا معجما للغة العربية وفقا لهذه التصورات، تصوراتهم هم كمان. من هؤلاء المستشارين فيشر، وفيشر هذا يعني كما أقول لكم يعني كان عضوا في مجمع اللغة العربية في القاهرة. وجد أنهم في اللغة الألمانية وضعوا معجما تاريخيا للغة العربية يرتب الكلمة ومعانيها كانت تستخدم في سنة كذا بمعنى كذا، وتتطور معناها إلى كذا في سنة كذا على يد فلان، ثم تطور معناها على يد فلان المعنى كذا إلى آخره. معجم تاريخي للغة الألمانية. أراد أن يطبق هذه الفكرة على اللغة العربية. جمع جداداته البطاقات ووضع وقدمها في محاضرة في مجمع اللغة العربية انه يرغب في عمل معجم تاريخي للغة العربية. و يعني طبعا اعجب الاعضاء بالفكرة، ويعني قالوا سنحصل طبعا، وعرضها حتى على الملك في ذاك الوقت، فتحمسوا لها تحمسا شديدا، ويعني قرروا ان يرصدوا لها المتطلبات المادية، يرصدوا لها ما تحتاجه من إمكانات مادية حتى يتمكنوا من تحقيقها. يسافر فيشر إلى ألمانيا في صيف ما، يسافر إلى ألمانيا. فهو في ألمانيا تقوم الحرب العالمية الثانية. طبعا يعني يحاول أن يرجع إلى مصر، طبعا في أثناء الحرب لا إمكانية للسفن ولا سيارات ولا أي شيء يتحرك، لا سفن تتحرك في البحر ولا شيء، فلم يتمكن من الرجوع من ألمانيا. يصاب فيشر في ألمانيا بنزلة برد، هذه النزلة تكون فيها يعني تودي بحياته وينتقل إلى رحاب ربه. يقيم مجمع اللغة العربية
حفل تأبين كبير لفيشر وعزمهم على إنجاز الفكرة وإتمام الفكرة وتنفيذ الفكرة. كلمات كثيرة قيلت، ولكن حتى الآن لم ينجز سطر واحد من معجم اللغة العربية التاريخي في مصر. يطلع معجم تاني، يطلع عندنا معجم فيشر، عندنا معجم لين، عندنا معجم دوزي، يجمعوا اللغة العربية والكلماتها ويرتبوها ترتيب عادي، وعندهم ترتيب داخلي، وعندهم طبعا وحدوا مستوى الجمع، وعندهم ترتيب داخلي، عندهم ما فيش حشو ولا حشو ولا حكايات ولا معلومات، ما عندهم ليس لديهم تكرار، ليس عندهم القاء على الحوشي والغريب، ليست عندهم كثره، ليس عندهم تصحيفات الى اخره. وضعوا معاجمهم الحديثه. في الناحيه الثانيه دول المستشرقين وضعوا معاجمهم، فيشر، لين، دوزي، وضعوا معاجمهم. كل معجم حمل اسم مؤلفه، معجم فيشر، معجم لين، معجم دوزي. صاروا على هذا الطريق، عدم وجود ترتيب داخلي، طبعا وجود ترتيب داخلي وعندهم توحيد مستوى الجمع، ليس هناك حشو بحكايات ومعلومات، ليس هناك تكرار، ليس هناك حوشي او غريب، مفيش تصحيفات. يجي مجمع اللغة العربية أيضا، في مجمع اللغة العربية أيضا يساهم في وضع معاجم لغوية وفقا للتصور الحديث، ويخرج من بين هذه المعاجم المعجم الوسيط. معجم الوسيط طبعا اعتمد على المعاجم القديمة في جمع مادته، ثم رتب المادة ترتيبا داخليا، الأفعال ثم الأسماء، لا حشو فيه لا حشو ولا حكايات ولا معلومات، لا تكرار المعلومات، لا كلمات، يعني معجم خرج وفق الصورة النموذجية. ولذلك إذا طلب مني إن يعني حد يقول توصيني بمعجم يكون عندي يكون ألجأ إليه بسهولة، هقول له على معجم الوسيط بتاع مجمع اللغة العربية، لأنه هيكون يجعلك بين القديم والحديث والصورة المثالية النموذجية وتصل إلى المادة بسهولة. يخرج المعجم الوسيط، وهم الآن في المجمع يحاولون إنجاز المعجم الكبير، يحاولون طبعا يطلع معجم ألفاظ القرآن الكريم، يطلع معجم مصطلحات العلوم والفنون، يطلع معجم الوجيز إلى آخره. مجمع اللغة العربية أخرج 2 4 5 معاجم أساسية في اللغة العربية. في الجانب الآخر اللي هو المكتب الدائم للتنسيق والتعريب في المغرب يخرج معاجم ثنائية أو ثلاثية اللغة. ثنائية اللغة يعني عربي انجليزي، عربي انجليزي او عربي انجليزي او عربي فرنسي او عربي كذا الكلمة وترجمتها الى العربية، معاجم ثنائية اللغة. او ثلاثية اللغة، عربي انجليزي فرنسي. لست ادري هل عندهم معاجم رباعية اللغة او لا، لست ادري، يعني ان شاء الله المسألة محتاجة بحث يعني ان شاء الله. يطلع عندنا المنظمة العربية للثقافة، المنظمة العربية للثقافة والعلوم، المنظمة العربية للتربية والعلوم والثقافة، المنظمة العربية للتربية والعلوم والثقافة. يخرج لهم معجم اسمه المعجم العربي الأساسي. إذا كنت أوصيك بالوسيط اللي هو معجم مجمع اللغة العربية، الوسيط سهل في الاستخدام وسهل في التعامل معه. يعني اذا كنت يعني بامكانك يعني تجيب معجم اخر وتضعه الى في على مخروبة منك اللي هو المعجم العربي الاساسي، وطبعا وضع ليكون في مستوى طلاب الثانوية العامة، سواء كان طبعا يتعلمون اللغة العربية كلغة ثانية او يتعلمونها كلغة اولى. لكن انا اعترف أني قد أفدت من هذا المعجم كثيرا وقرأت فيه كثيرا، وهو معجم مرتب أيضا حسب النظام التصور الحديث، وكله يحاول خدمة اللغة العربية، وكله يحاول أن يقدم شيء جديد للغة العربية.
كل إنسان يكتب كتابا يخرجه على الناس ينتظر كلمات المديح والإطراء إلا واضع المعجم، يضع معجمه ويهرب، يقول يا رب سلم. طبعا هناك في يقولوا يا رب سلم وغنم، هنا لا، بيقول يعني يا رب سلم بس. يعني يخشى أن ينتقد، الواضع معجم يخشى أن ينتقد. يعني أظن يعني هو أولا أكثر الناس صبرا، قدرة على جمع اللغة، صبور متفاني، يعمل عمله ينجزه، لا يطلب إطراء ولا مديحا، ولكن يعني الذي يهمه فقط أن يخدم هذا المعجم الناس، وأن يتقبله الناس قبولا حسنا إن شاء الله. أتمنى لكم جميعا التوفيق، وأتمنى أن تنظر إلى أرفف أو على أرفف مكتبتك في البيت، وتبحث عن معجم فيها. إن كانت خالية من معجم فاعلم أنها مكتبة ناقصة، ولابد عليك من إكمالها. في فرصة إكمالها في معرض للكتاب أو شيء من هذا القبيل، لو ذهبت فوجدت المعجم الوسيط لمجمع اللغة العربية، ده واحد منها، والمعجم الثاني المعجم العربي الأساسي، المعجم الثاني الذي يمكن أن تستفيد منه إن شاء الله. تمنياتي لكم بالتوفيق والنجاح، ويعني طبعا تمنياتي لكم بالنجاح والتوفيق، وإن شاء الله يعني إذا كانت هناك أي تساؤلات فيعني أتمنى أن يكون معكم تليفوني وتتصل في أي وقت، وأنا تحت أمركم إن شاء الله بإذن الله. شكرا جزيلا.